يوم مجزرة جديدة بتصير بمنبج، ورا هاي المجزرة الإرهابي الأصفر، ورا هاي المجزرة يلي بيستهدفوا فيها نساء وأطفال رايحين على الأرض لحتى يلموا من الأرض، بيكونوا حاطين السيارة بتنفجر أثناء مرور هاي السيارة اللي فيها نساء اللي رايحين لحتى يشتغلوا. كم عيلة انتو شردتوا وكم طفل شردتوا في هاي العملية؟ طبعا راح على أثر أكثر من 20 شهيد وجرحى. يعني هذا العمل، هذا الإرهاب الأصفر، هذا إيمت رح ينتهي؟ لازم الدولة اليوم بسوريا لازم بقى تنهي هذا الموضوع وتنهيهم، ولحتى العالم ترتاح، ولحتى منبج ترتاح، ولحتى حلب ترتاح، ولحتى سوريا كلياتها ترتاح. طبعا الدولة السورية ما سكتت عن هذا الموضوع وأصدرت بيان وحكت فيه إنه إن شاء الله رح يتم التعامل في حزم لحتى تنهي هذا الموضوع وتنهي قسد. بنترحم على الشهداء يلي راحت اليوم، وإن شاء الله اللي جاي أفضل لسوريا ولأهل سوريا.